بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم متتبعي الكرام، متتبعي قناة البيضاوي للمعرفة والعلم. البيضاوي للمعرفة والعلم فهي تعاونية قرائية تسعى جاهدة إلى تطوير مهارات تلامذتها. اليوم إن شاء الله فإحنا غادي نحاولو نهضرو شوية على برودكسيون إكريت. طبعا غادي تدخلوا لاشين، غادي تلقاو يعني جوج ديال الفيديوهات اللي كنهضر فيهم على لا برودكسيون اكريت. واحد يعني فيه معلومات عامة، والثاني فيه طريقة التنقيط، واللي هي واحد الطريقة اللي هي واحد الحاجة اللي هي مهمة جدا. هي خصني نعرف المصحح ديالي كيفاش كيصحح، يعني كيفاش كيصحح الورقة ديالي. دونك هادو من بين الحوايج المهمة والمهمة جدا هي نفهم كيفاش كيتصحح، ولا شنو هما النقاط اللي يعني النقاط المهمة اللي خصهم يكونوا عندي في لا برودكسيون اكريت ديالي. اليوم الحلقة ديال اليوم فهي غادي تكون على المنهجيات ديال كتابة إنشاء في اللغة الفرنسية. دونك في المنهجيات فهي منهجيات متعددة. غادي نشوفو اليوم 3 ديال المنهجيات اللي هي مهمة جدا، وهما اللي هي كتستعمل في يعني في لا برودكسيون، يعني في لي سوجي ارغومونطاتيف ولا في لا برودكسيون اكريت ارغومونطاتيف. دونك بالنسبة للمنهجيات اولا دي بلان كيتسموا دي بلان، نشوفو ان شاء الله 3 ديال لي بلان. كاين عندنا البلان سامبل، غادي نشوفو لو بلان كومبوزي، وغادي نشوفو لو بلان دياليكتيك. دونك فغادي نحاولو نشرحو كل بلان، يعني كيفاش شنو النقط المهمة ديالو، وعلى وفوقاش يعني نقدر نستعمل هاد البلان اولا البلان الثاني اولا الثالث. فدونك غادي نبداو بالبلان اللي كيتسمى لو بلان سامبل، اولا كيتسمى بليدويي، اولا كيتسمى ريكيزيتوار، اولا كيتسمى لو كونسيسيف. داكوغ. دونك فهاد لو بلان هذا كيعتمد دونك كيما الطريقة ديالو، يعني من الاسم ديالو فهو بلان سامبل يعني بسيط، واحد النموذج بسيط باش كنكتب الانشاء. بالنسبة لهاد البلان سامبل فهو غادي يحاولوا يستعملوه الناس اللي ضعاف بزاف في اللغة الفرنسية، دونك يحاولوا يستعملوا فقط البلان سامبل. علاش؟ لأن البلان سامبل ما كيتطلبش مني واحد المجهود كبير، وبالتالي كيمكن لي الا ضبطت يعني النقط. الا تفرجتوا في لا فيديو اللي كنهضر فيها على طريقه التنقيط، يعني الا ضبطت بعض الحويجات وكتبت بهذا البلان سامبل، فانا كنكون ضامن على الاقل واحد 7 أو 8 ديال النقاط على 10، وهذه مساله مهمه. دونك في البلان سامبل فهو مناش كيتكون، هو كيتكون من مقدمه، دونك اللي هي هنايا دي غادي نحاولو نقراوها. دو نو جور. دونك هذه هي الطريقه كيفاش كنكتب. فاش نبغي نكتب مثلا اون برودكسيون اكريت، نقدر نبدا بحال هكا، نقدر نبدا بدو نو جور، اولا باكتويلمون يعني حاليا ولا في الحاضر، اولا دوبوي اسي دو طون فاصيله. دونك هذه الجمله الاولى. دونك الجمله الاولى نقدر نستعمل فيها اما دو نو جور اولا اكتويلمون اولا دوبوي اسي دو طون. ما غاديش نستعملهم بثلاثه في نفس الوقت، في نفس يعني في نفس الجمله. جملة وحدة فيهم تقدر تختار وحدة من هادو وتخدم بها. دو نو جور اولا تكتب اكتويلمون اولا تكتب دوبوي اسي دو طون. هذه الجملة الأولى فيرغول يعني الفاصلة. ندوز للجملة الثانية. الجملة الثانية شنو ممكن نكتب فيها؟ دون نوتر سوسيتي يعني في مجتمعنا، اولا دائما فاش تلقاو هاد سلاش يعني هاد الخط المائل هذا كيعني الاختيار، يعني كيعطيني مثلا الجمله اللي استعمل هذه او لا استعمل الجمله اللي من بعد منها. دونك دون نوتر سوسيتي ممكن نستعمل دون نوتر سوسيتي، او لا ممكن نستعمل نومبغو يعني وحده من هادو، دون نوتر سوسيتي او لا نومبغو. يعني كيفاش غادي تجي الجمله ديالي؟ مثلا غادي نحاول ندير واحد الجمله دابا. دو نو جور دون نوتر سوسيتي des personnes qui pensent que. أولا nombreux sont les personnes qui pensent que. ils pensent يعني بزاف ديال الناس اللي كيفكروا ولا يفكرون فاش كيفكروا.
دونك هنايا فهاد 3 ديال النقط ولا 4 ديال النقط خصني ندير الموضوع اللي تحط عليه الإنشاء. مثلا إلا قال لي la mort est une punition يعني judicieuse مثلا، يعني الموت فهو واحد العقاب عادل. واش كتبارطاجي هاد الرأي؟ بارطاجيفو سيت opinion. اللي نقدر ندير انا هنايا هو dans nos jours, dans notre société, nombreux sont les personnes qui pensent que la condamnation à mort est une punition judicieuse. هادو الناس الأولين. tandis que d'autres estiment le contraire. يعني في الوقيته اللي كاينين d'autres يعني ناس آخرين estiment le contraire اللي كيعتقدوا العكس. Alors, laquelle des deux opinions doit-on défendre? Laquelle des deux points de vue semble le plus raisonnable? هنا كنطرح واحد السؤال باش كنحاول نجاوب عليه في العرض. دونك هنايا شنو درنا في الاول؟ فهنايا في الاول خصني مقدمه، ضروري من المقدمه، ميمكنش يكون شي انشاء بدون مقدمه او خاتمه. من بعد فانا كندوز للعرض. دونك ممكن نبدا بهاد الطريقه. بيرسونيلمون جو بونس كو، ونكتب هذيك لاطيس ديالي ولا داك الاشكال ديالي. جو بونس كو يعني واش كنظن، واش انا يعني متفق. جو بونس كو لا مور ايت اون بونيسيون جيديسيوس، يعني انا متفق ان كنظن ان يعني لا كونداناسيون ا مور هي واحد العقاب عادل. car il suffit seulement de réfléchir un peu de temps pour se rendre compte que cette idée est entièrement أولا est totalement juste. يعني خصنا ناخدو شوية ديال الوقت باش نفكرو، باش نعرفو أن هاد الفكرة أنها يعني كليا، أنها عادلة كليا أولا أنها صحيحة كليا. دابوغ، دونك دابوغ هنايا فاش غادي نبدا كنبداو بلينيميراسيون اللي كتسمى لينيميراسيون. دونك دابوغ يعني غادي نعطي هنايا لاغيومون الأول ديالي، ensuite نعطي لاغيومون الثاني ديالي. par ailleurs enfin l'argument رقم 3 وأنا كنكون ساليت العرض ديالي. par voie de conséquence فوالا. دونك أنا بديت دابا كندير في الخاتمة ديالي هي pour conclure on peut déduire que de ce qui précède، يعني نقدرو نستنتجو من هادشي اللي داز أن تا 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 الفكرة ديالي. متفقين؟ دونك هذا بلان سامبل بسيط جدا كيتكون من مقدمة، من الرأي ديالي في العرض، ومن خاتمة فقط، وكنحبس. دونك يعني هو كيكون سريع أنني إلا بغيت نكتب هاد البلان كنربح في الوقت، كنربح في السرعة. غادي ندوزو لو بلان كومبوزي. لو بلان كومبوزي سي ان بلان كومبوزي. يعني شنو هو المعنى ديال كومبوزي؟ كومبوزي هي مركب، يعني ان بلان كومبوزي يعني بلان مركب. فهو كيتكون طبعا من مقدمة. جميع الأنواع اللي غادي نشوفوهم فهما كيتكونوا من مقدمة. هاد البلان هذا كيفاش داير؟ فالمقدمة ديالو فهي يعني مناياش كتبدا لي كنبدا المقدمة ديالي شنو خصني ندير فيها. نقدر غادي نخلي لكم يعني توقفوا هاد الشاشة هنايا وغادي تفرجوا مزيان في هاد يعني تشوفوا مزيان هاد الفقرة هادي تكتبوها وتحاولوا تشرحوها مزيان باش تفهموا كل كلمة وتحاولوا تستعملوها في البرودكسيون اكريت ديالكم، حيت كلمات مهمين وممتازين. الا شفتوا الفيديو اللي كنقول لكم يعني الفيديو ديال طريقة التصحيح، فمن بين النقط اللي مهمة هو استعمال واحد الفوكابولير، استعمال واحد الحقل اللغوي يكون متنوع. دونك البلان كومبوزي ديالو باش نفهمو البلان كومبوزي فانا غادي نمشي مباشرة للعرض. فهو كيتكون من فقرتين. في البلان سامبل شفنا أنه كيتكون من فقرة وحدة اللي كيكون فيها الرأي ديالي مباشرة. لو بلان كومبوزي كيتكون من فقرتين. الفقرة الأولى فهي كتهضر على الناس اللي متفقين
مثلا فانا مثلا قلت هاد البلان كومبوزي باش كيتميز هو ان ما كنعطيش فيه الراي ديالي، يعني ما كنعطيش فيه الراي ديالي، وبالتالي في الموحد فهو ما غاديش نستعملو لو بلان كومبوزي. دونك فانا غير غادي نحاول داكشي علاش كنزرب في هاد البلان هذا. الفقرة الأولى في العرض، قلنا هضرنا على المقدمة هي الأولى. العرض كاينين فيه فقرتين. الفقرة الأولى غادي نعطي لي زارغيومون ديال الناس اللي كيقولوا أنهم متفقين مع داك يعني مع داك الإشكال ولا مع داك الطرحة ولا مع داك السوجي اللي تحط. والفقرة الثانية فيهما كيكونوا الناس اللي كيكونوا معارضين، يعني الناس اللي ضد الأولين، وكنعطي لي زارغيومون ديالهم حتى هما. نقدر نعطي 3 ديال لي زارغيومون ديالهم كما كتشوفوا. هذيك ارغ واحد، ارغ جوج، ارغ 3، يعني هذيك كتعني ارغيومون الاول، الارغيومون الثاني، الارغيومون الثالث. ومن بعد كندير لا كونكلوزيون ديالي. نهبطو لو بلان دياليكتيك. لو بلان دياليكتيك سي كوا؟ لو بلان دياليكتيك هو يعني باش نعطيكم واحد التفسير ديالو مبسط جدا، فهو لو بلان كومبوزي زائد لو بلان سامبل، هو المجموع ديالهم. هاد لي بلان اللي شفنا بجوج هو المجموع ديالهم. غير هاد البلان هذا بما انه فيه يعني الاراء ديال الاشخاص اللي متفقين والاراء ديال الاشخاص اللي معارضين، وكنزيد عليهم الراي ديالي، فهذا هو البلان اللي محبب انني نكتب به في لو جور ديال ليكزامان ديالي. داكوغ؟ دونك علاش واحد كتب لو بلان دياليكتيك فطبعا غياخد نقاط زايدين على واحد اللي كتب لو بلان سامبل. قلنا لو بلان سامبل الناس مثلا اللي ضعيفين في اللغه الفرنسيه باش يسرعوا يعني يسربيو في الكتابه ديالهم، ما يبقاوش واحلين ويعطيو غير 3 ديال لي زارغيومون. في البلان دياليكتيك فانا كنعطي هنايا دي زارغيومون بزاف، وهذه هي الصعوبه في البلان دياليكتيك. فالبلان دياليكتيك اول حاجه كنبدا بها هي المقدمه. نول نو بو نيي، اللي المعنى ديالها هي انه لا احد ينكر، او لا فورس دو كونستاتي، او لا الي اندينيابل. يعني هنا عاوتاني ما كنديروش داك الخط المايل، انا كنديرو بين قوسين. لو تيم تن كنهبط بالمقدمه ديالي، وفي الاخر كندير يعني كنطرح التساؤل ديالي. من بعد فانا كنهبط للفقره الثانيه. الفقره الثانيه فهي غادي يكون العرض، والعرض يعني غادي تكون ليا من 3 ديال الفقرات ماشي غير فقره وحده. كيف قلنا هو كيجمع لو بلان كومبوزي مع لو بلان سامبل. الفقره الاولى شنو غادي ندير فيها؟ غادي ندير فيها الناس مثلا اللي متفقين مع هذاك الفكره ديال الانشاء او يعني الاشكال اللي تحط، ونعطي لي زارغيومون ديالهم 3 ديال لي زارغيومون. الله يجعل شي بركه بدي زيكزومبل ديالهم، كل ارغيومون بيكزومبل ديالو ولا بتفسير ديالو. الفقره الثانيه فانا غادي نعطي يعني غادي نعطي الناس في الاول عطيت الناس اللي متفقين، في الفقره الثانيه غادي نعطي الناس اللي معارضين بلي زارغيومون ديالهم حتى هما عاوتاني يعني 3 لي زارغيومون ديالهم فهما 3 لي زارغيومون اولا جوج، ونشرحهم مزيان فهما كافيين بزاف. وكندوز للفقره الثالثه. الفقره الثالثه فهي طبعا غادي يكون فيها الراي ديالي، وهذه هي البلاصه المهمه جدا اللي غادي نخلي فيها لي زارغيومون ديالي انا، ونحاول نخلي لي زارغيومون اللي مزيانين نحاول نحتفظ بهم ليا انا باش نحطهم باش تحسبوا ليا. ندير واحد 2 زارغيومون ولا 3 زارغيومون ونفصلهم مزيان، وانا ساليت لو بلان دياليكتيك. من بعد غادي ندير الخاتمه ديالي وغادي نكون ساليت الانشاء ديالي. دونك كتذكير يعني بسرعه، فهنا قلنا كاينين لي 3 ديال لي بلان ممكن نكتب بهم. اللي محببين ولا اللي كنصحكم بهم فهو البلان الاول لو بلان سامبل. بلان كومبوزي طبعا ما غاديش نكتبو به، والبلان دياليكتيك هو اهم بلان اللي هو البلان دياليكتيك. فحاولوا تبداو تخدموا عليه من دابا، تخدموا على لي بلان دياليكتيك. و يعني اللي ما فهمش شي حاجه مزيان في هذا البلان دياليكتيك فحاولوا تخليو ليا دي كومونتير، وتحاولوا تخليو ليا دي كومونتير حتى الاراء ديال الاساتذه ديالكم، يعني باش نقدروا نبارطاجيو بيناتنا جميع الاراء وجميع الافكار ديال الاساتذه اللي شنو كيطلبوا مثلا في التصحيح ديالهم، في تصحيح الانشاءات ديالهم. ما تنساوش بارطاجيو هاد لا فيديو مع صحابكم. لايك طبعا،
اللي مازال ما تابوناش في لاشين يدير ابوني باش يقدروا يوصلوا بزاف ديال الحوايجات جدادين ان شاء الله. واخر حاجه ما تنساوش لي كومونتير ديالكم على الحوايج اللي ما فهمتوهمش ولا اللي عنده شي حاجه جديده بغى ينفع بها الاصدقاء ديالو، فيحاولوا نخليو هذا واحد واحد الفضاء ديال النقاش وديال التعلم وديال المشاركه بيناتنا. وان شاء الله الرحمن الرحيم الجهه وان شاء الله نجيبوه. تبارك الله عليكم.